السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى أن تكونوا في أفضل الأحوال. هذا الفيديو مخصص للسنة الثالثة إعدادي. سوف نحل بعض المعادلات. إذن السؤال الأول هو اكتشاف العدد المناسب لحل هذه المعادلة، كذلك الحل المناسب لهذه المتراجحة لينيكواسيون. في السؤال الثاني والثالث سوف نحل هاتين المعادلتين résoudre ces équations. السؤال الرابع هو مخصص لحل هذه المسألة. كي أجد هذا العدد x يجب أن أتخلص من 2 أولا لأنها خارج القوس. إذن سوف أقسم الكل على 2 أو هذه الاثنان أضعها هنا في المقام مباشرة. إذن نكتب x زائد 1 يساوي 4 على 2، يعني x زائد 1 يساوي 2. كي أترك x لوحدها في هذه الجهة يجب أن أنقل 1 للجهة الأخرى. إذن هي 2، 1 في الجهة الأخرى تصبح ناقص 1. إذن x هي 2 ناقص 1 هي 1. إذن الحل هو هذا الاقتراح 1. الآن هذه المتراجحة لينيكواسيون x ناقص 3 أكبر أو تساوي 2x. سوف أضع x في هذه الجهة و 2x أنقلها للجهة الأخرى تصبح ناقص 2x، وناقص 3 في الجهة الأخرى تصبح 3. لم أفعل شيئا، فقط في هذه الجهة وضعت الأعداد مع الحرف x، وفي هذه الجهة وضعت الأعداد دون x. بعد ذلك سوف أحسب x ناقص 2x يعني ناقص x. إذا استعصى عليكم الأمر قوموا بمثلا تعميل لx، يبقى 1 ناقص 2. 1 ناقص 2 هو ناقص 1، معناها ناقص x أكبر من 3. إذا كان x مضروب في عدد سالب فالرمز سوف يتغير، يقلب. سوف أضرب الكل في ناقص 1 تصبح ناقص 1 في ناقص x، وناقص 1 في 3 تصبح ناقص 3. لكن هذا الرمز سيتغير، سوف يصبح أصغر هكذا. إذا الحل هو جميع الأعداد الحقيقية الأصغر من ناقص 3. مثلا إذا كان لدي الشريط العددي بهذا الشكل، العدد 0 هنا الأعداد الموجبة وهنا الأعداد السالبة. إذا ناقص 1 ناقص 2 وناقص 3. إذا الحل هو جميع الأعداد التي هي أصغر أو تساوي ناقص 3، يعني كل هذه الأعداد هي المطلوبة أصغر من ناقص 3 مع ناقص 3 أيضا، لأن عندي أو تساوي. الحل هو هذا الاقتراح أصغر أو تساوي ناقص 3. الآن التمرين الثاني سوف نحل هذه المعادلة. 2 ناقص 3x تساوي 11 ناقص 6x. إذا سوف نضع الأعداد التي فيها x هنا والأعداد دون x في هذه الجهة. ناقص 3x هنا، وأضع ناقص 6x في الجهة الأخرى تصبح 6x برمز زائد. 11 في مكانها و2 تصبح ناقص 2 هنا. إذا ناقص 3 زائد 6 أو 6 ناقص 3. 6 ناقص 3 3x تساوي 11 ناقص 2 هي 9. إذا x هي 9 نقسم على 3، يعني هذا العدد أقسم عليه 9 على 3، يعني x نختزل x تساوي 3. هذا بالنسبة للمعادلة الأولى. المعادلة الثانية يمكن أن نعمل بسهولة x ناقص 5 و x ناقص 5. إذا هذا هو العامل المشترك. إذا x ناقص 5 هو العامل المشترك، نكتبه في البداية بين قوسين ثم نفتح قوسا. إذا أزلنا من هذا الحد x ناقص 5 تبقى 2x زائد، وهنا إذا أزلنا x ناقص 5 تبقى 4. الكل يساوي 0. إذا حصلت على جداء عددين x ناقص 5 مضروبة في هذا الفراغ، يعني في 2x زائد 4. إذا جداء عددين يساوي 0 أحدهما يساوي 0، إما x ناقص 5 يساوي 0 أو 2x زائد 4 يساوي 0 أحدهما. وبالتالي سوف أحل في نفس الوقت
هاتين المعادلتين. x تساوي 5، يعني وضعت 5 في الجهة الأخرى أصبحت زائد 5. وهنا 2x زائد 4 تساوي 0، يعني 2x تساوي زائد 4 تصبح ناقص 4. x تساوي 5 وجدناها، هنا x تساوي ناقص 4 على 2. نقسم 4 على 2 هي 2، إذا ناقص 2. إذن الحل هو هذين العددين معا، 5 وناقص 2. نكتب العدد السالب أولا ثم نكتب العدد الموجب. إذن هذه هي حلول هذه المعادلة. نمر الآن للتمرين الرابع، عبارة عن مسألة. Le prix de 50 cahiers de deux formats différents est 455 dirhams. Le prix d'un cahier grand format est 10 dirhams et celui d'un cahier petit format est 7 dirhams. Quel est le nombre de cahiers petit format؟ إذن لدينا نوعين من الدفاتر، لدينا الدفاتر بالحجم الكبير ودفاتر بالحجم الصغير، لكن مجموعهما 50. هذا هو عدد الدفاتر الإجمالي الذي هو 50 دفترا. النوع الأول من النوع الكبير والآخر من النوع الصغير هكذا. إذن سوف نأخذ الدفاتر من النوع الكبير، عددها نسميه x. إذن le nombre de cahiers de grand format c'est x. وعدد الدفاتر من النوع الصغير، هذا العدد سوف يكون 50 ناقص x. إذن هذا العدد 50 ناقص x. إذن هذا النوع الكبير وهذا هو النوع الصغير. الآن نمر للثمن. الدفاتر من النوع الكبير grand format، الدفتر الواحد 10 دراهم. إذن 10 دراهم سوف تتكرر بعدد مرات الدفاتر. مثلا إذا كان x يساوي 5 فأنا سأؤدي 5 في 10. مثلا عدد الدفاتر 7 سأؤدي 7 في 10. إذن لا نعرف العدد، نعرف فقط x. إذن نقول x في 10، هذا هو الثمن. إذن نقول إن الثمن x في 10. إذن هذا هو ثمن الدفاتر من النوع الكبير grand format. والدفاتر من النوع الصغير عددها 50 ناقص x، هذا هو العدد، يضرب في الثمن، يعني من النوع الصغير ثمنها 7 دراهم. مجموع هذين الثمنين سوف يكون ثمن الكل ثمنه 455 درهما. إذن هذه المعادلة التي سنستعمل. أولا نعرف بx، x هو عدد الدفاتر من النوع الكبير، ف50 ناقص x هو عدد الدفاتر من النوع الصغير. إذن 10 دراهم تضرب في عدد الكتب، يعني في x، زائد 7 دراهم تضرب في 50 ناقص x. إذن 10 ثمن الدفتر الواحد مضروبة في العدد، يعني الحجم الكبير، و7 ثمن الدفتر من النوع الصغير مضروبة في العدد، العدد هو 50 ناقص x. مجموع هذين الثمنين يعطينا 455 درهما. إذا نحل هذه المعادلة. نبدأ بعملية النشر. نعيد كتابة 10x زائد، سوف ننشر 7 مضروبة في 50. 7 في 5 35 مع ذلك الصفر 350. 7 في x 7x مع إشارة ناقص. الكل يساوي 455. سوف أجمع الأعداد التي فيها x لوحدها. 10x ناقص 7x و 455 تبقى في مكانها، لكن زائد 350 تصبح ناقص 350. 10 ناقص 7 3 مادة 3x تساوي 455 ناقص 350 5 0 4 ناقص 3 1 105. إذا نريد x هي 105 على 3، يعني دائما نقسم الكل على هذا العدد هكذا وأحصل على 105 على 3. وهنا هذين العددين أختزل بهم. نقوم بعملية اختزال بين 105 و3، أو نقوم بعملية قسمة هكذا 105 مقسومة على 3. لدينا 3 في 3 9، الباقي 1 5
15 مقسوم على 3 5، إذن 35. إذن عدد الدفاتر من النوع الكبير هو 35، وبالتالي فعدد الدفاتر من النوع الصغير هو الفرق بين 50 و 35. إذن في السؤال le nombre de cahiers petit format. إذن عدد الدفاتر من النوع الصغير هو 50 ناقص إكس، يعني 50 ناقص 35. 50 ناقص العدد إكس الذي هو 35. إذن 50 ناقص 35 سوف أحصل على 15. إذن 15 دفترا 15 كايي بوتي فورما. والآن أعزائي أنهينا إنجاز هذا التمرين. كانت فرصة لمراجعة حل المعادلات والمتراجحات les équations et les inéquations. كما قمنا بحل هذه المسألة قمنا بحلها باستعمال المعادلات les équations. أشكركم جزيل الشكر على متابعتكم وتشجيعكم مستمر. اضغطوا زر الإعجاب من فضلكم، وإذا كنتم لأول مرة تتعرفون على القناة اضغطوا زر الاشتراك كي يصلكم كل جديد. أترككم في رعاية الله وإلى اللقاء. إذن